أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العزيز الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا waj'alna al-laila libasa waj'alna an-nahara ramasha wa banayna fawqakum sab'a sidada waj'alna sirajan wahaja wa anzalna minal mu'sirati ma'an sajjaja لنخرج به هبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في السور فتأتون أفواجا وَفُتِحَتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ أَبْوَابًا وَسُيِّرَتِ الْجِبَالُ فَكَانَتْ شَرَابًا إِنَّ جَهَنَّمَ كَانَتْ مِرْصَادًا لِلطَّاغِينَ مَآبًا لَابِسِينَ فِيهَا أَحْقَابًا لا يزوكون فيها بردا ولا شرابا إلا هميما ورساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أصيناه كتابا فزوكوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا هدائك وأنابا وكواعب أترابا وكأسا دياقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه هطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أَذَرْنَاكُمْ عَذَابًا قَرِيبًا يَوْمَ يَنْذُرُ الْمَرْءُ <سؤال> مَا قَدَّمَتْ يَدَاهُ وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا صدق الله العظيم